السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو اليوم تبعنا بيتكلم عن أبرزها الشخير وتضرر الأسنان، 7 أعراض تشير لمشاكل صحية خطيرة. أبرز العلامات الصامتة التي تشير إلى مشاكل صحية خطيرة وهي كالتالي: 1. تضرر الأسنان. ترقق مينا الأسنان يحدث ترقق مينا الأسنان يحدث بسبب أمرين: إما تناول كثير من الطعام الحمضي، أو هناك خطأ في منعكس الجهاز الهضمي. ويمكن أن تشير مشاكل المينا إلى ارتداد الحمض أو التدفق العكسي لعصارة المعدة إلى المريء. وتشمل أعراض الارتجاع الأخرى التهاب الحلق المستمر والسعال والصفير غير المبرر، أو طعم كريه وحامض في فمك. لذا ينصح بمراجعة الطبيب عند ملاحظة هذه العوارض، فهي حالات نادرة. يمكن أن يتسبب عدم علاج الارتجاع في تلف المريء، أو حالة تعرف باسم مريء بايت، وهو من أحد عوارض الخطر للإصابة بسرطان المريء. 2. الجلد المتهيج والمتقرح. تشير البقعة شديدة الحكة عبر مرفقيك أو ركبتك أو ظهرك أو فروة رأسك إلى مرض الاضطرابات الهضمية، وهي حالة من أمراض المناعة الذاتية. ويتسبب استهلاك الجلوتين أيضا في إفراز الجسم للأجسام المضادة التي تضر الأمعاء الدقيقة. وعندما تتراكم هذه الأجسام المضادة في الجلد، فإنها يمكن أن تتسبب بالطفح الجلدي. 3. التغيرات في خط اليد. يرتبط مرض باركنسون باهتزاز الجسم، ولكن المؤشر المبكر الأكثر دلالة لبعض الأشخاص هو الكتابة اليدوية التي تصبح فجأة أصغر بكثير. ووجدت دراسة عام 2013 أن تحليل خط اليد كان قادرا على تحديد المرضى في المراحل المبكرة من مرض باركنسون أكثر من 97% من الوقت. ويحدث مرض باركنسون عندما تتلف الخلايا العصبية في الدماغ أو تموت، ونتيجة لذلك يتوقفون عن إنتاج الكثير من الدوبامين، وهي مادة كيميائية تحفز الجهاز العصبي على خلق الحركة. هذا يسبب تصلب العضلات في اليدين والأصابع، وكذلك بطء الإدراك الحسي، مما يؤثر على خطر اليد. ويمكن أن تشمل المؤشرات المبكرة الأخرى للحالة فقدان الرائحة والكوابيس. لذا إذا استمرت أي من هذه الأعراض لأكثر من أسبوعين، استشر طبيب الأعصاب، لأنه كلما تم تشخيص المرض مبكرا وكلما أسرعت في السيطرة على الأعراض. 4. الشخير بصوت عال هو عرض شائع لتوقف التنفس أثناء النوم، والذي يرتبط بزيادة خطر الإصابة بأمراض القلب. ووجدت دراسة نشرت في 2014 في مجلة زي لارنجسكوبي إنه حتى يبين المرضى الذين لا يعانون من توقف التنفس أثناء النوم، فإن الشخير مرتبط بتضخم بطانة الشريان السباتي، المورد الرئيس للدم للدماغ. العجز الجنسي. الرجال الذين تزيد أعمارهم عن 45 عام والذين يعانون من ضعف شديد في الانتصاب من دون أمراض القلب هم أكثر عرضة بنسبة تصل إلى 60% للدخول إلى المستشفى بسبب مشاكل في القلب، مقارنة بأولئك الذين ليس لديهم مشاكل في الانتصاب. السبب الدقيق لذلك هو أن الشرايين التي تغذي القضيب أصغر من تلك الموجودة في أماكن أخرى من الجسم. هذا يعني أنها عادة ما يكون أكثر حساسية للمشاكل في بطانة الأوعية الدموية. 6. التبول المستمر. تسبب الإصابة بداء السكري من النوع الثاني صعوبة في تحويل الجلوكوز إلى طاقة بسبب مشاكل هرمون الأنسولين. نتيجة لذلك يتراكم السكر في مجرى الدم، حيث يتسبب في تلف الأوعية الدموية والأعصاب. لذا يحاول مريض السكر التخلص من الجلوكوز الزائد عن طريق طرده عبر البول، وهو ما يفسر تكرار الدخول إلى الحمام والشعور بالعطش أو جفاف الفم. 7. التعب. من علامات قصور الغدة الدرقية المبكرة التعب، الذي قد يكون مصحوبا بزيادة وزن ضفيفة واكتئاب المزاج وعدم القدرة على التركيز. ويصبح قصور الغدة الدرقية أكثر انتشارا مع تقدم العمر، وتشمل العلامات الواضحة: الإمساك وجفاف الجلد وعدم تحمل البرودة، بالإضافة إلى أن هرمونات الغدة الدرقية تتحكم في عملية التمثيل الغذائي في الجسم،
من حيث حرارة الجسم ومعدل ضربات القلب ووظائف الأمعاء ودورة الطمس. وهذه الهرمونات موجودة في كل خلية وتقوم بوظائف الأساسية بانتظام، وعندها يقل عددهم يتباطأ كل شيء. هذا هو كان الفيديو تبعنا بالنسبة لليوم. أتمنى تكونوا استفدتم من هذا الفيديو. أتمنى عمل لايك وتعليق واشتراك في القناة مع تفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.